السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك سعيد، تقبل منا ومنكم صالح الأعمال، ونتمنى تكونوا بألف ألف خير. ديما أنا متعطل في بحال هاد المناسبات، ديما كنكون أنا آخر ما كيبان لي كيبارك للناس العيد مع كثرة الميساجات. هذا فيديو غنحطه في فيسبوك، في الواتساب، في تيك توك، في كل شيء، حتى الواتساب انا نحط لكم هنا الفوق. الناس ما تقلقش مني، الناس اللي كتصيفط ليا، الناس اللي كتبغيني من القلب وكتبارك ليا في العواسر وانا ما رديتش عليكم، ماشي هذا كبر ولا ما باغي الزمعه ولا دافع كبير، لا بالعكس، بان محبتكم والسؤال ديالكم فيا بان شرف ليا كبير. وشكرا لكم وشكرا على كل شيء اللي كيبارك ليا في العيد. في الواتساب راه واصله لواحد الكمية خيالية، انتم تشوفوا كاملين هنا. اضطريت بان باش ندير فيديو. انا معروف على عزيز، الا ما كانش خدمة نكون في الدار. في هاد une fois ساليت بان بحال البارح واليوم انا كنبقى في الدار. انا ديما ما كنخرجش كاع، كنبقى في البيت، ما عنديش مع ديك ديال خاصني نخرج ندور هنا ندور هنا، لا بالعكس. شكرا للناس، العائلة ديالي، الناس اللي حيت انا ما صيفط لا لعائلتي، لا عائلتي الصغار، عائلتي الصغيرة، لا عائلتي التوما الكبيرة، ما صيفط حتى واحد، حتى واحد ما يتقلق مني، لا من عمامي، من ولاد عمامي، خالاتي، وولد خالي، ولاد خالتي، ولد خالي هو تا هو مسكين اللي توفى ليه الاب ديالو الله يرحمه يا رب. ما اضطريت بان ما هضرت مع حتى حد، حيت كاين داكشي بزاف. حتى من خواتاتي اللي في سلا، اللي في الرباط، مازال اللي في كازا ومحمديه جات عندنا، بان ما هضرت مع حتى حد، حيت كاينين كثرة الميساجات، وانا عندي كلشي سواسية، كلشي بحال بحال. احبكم في الله، نتمنى تكونوا عيدتوا على خير وبخير. نتمنى يا ربي هاد العيد وهاد الشيء اللي وقع فيه كامل يكون درس لينا باش نغيروا من بزاف الحوايج، باش ما نبقاوش محنسرين، باش بان الانسان. انا ديما كندخل لك بان خاصك تخدم، خاصك دير salaire ثاني، دير حاجة ثانية، باش ما تطيحش في بحال ما هاد الازمات، حيت من النهار اللي كطيح راه ما كيعقل عليك حتى حد. وهاد العيد هذا فيه بزاف الحوايج، وصل لينا بزاف الرسائل، بزاف الحوايج اللي غادا غير بالزربه. تتصوروا صلاة العيد واش وقعت لكم هاد العام ولا لا؟ صلاة العيد راه كاين اللي ما صلاهاش، النص في المغرب صلا والنص ما صلاهاش. بان هاد المشكل واش مشكل في الدولة، واش مشكل في شي حاجة، ما فهمتش هاد الشيء كيفاش ما بقاتش فيه الحلاوة ديالو. رمضان كيفاش جا طاير، العيد الكبير فهمتي كلشي بنادم باغي يجري على اللحم، السنة اللي خاصها تطبق كما ينبغي ما كايناش، ما مطبقاش. هادشي ماشي موضوعنا وماشي من حقي كاع نهضر فيه، بان كله كيقول لك كل شات كتعلق من كراهها. انا حاجة وحده اللي نقدر نقول لكم، عيد مبارك سعيد، احبكم في الله. نتمنى من الله ما يحشمني مع حتى واحد، الله يسهل عليكم كاملين، الله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. نصيحة اللي نزيد ننصحكم، خدم، ديها في راسك، ديها في والديك، ديها في خواتاتك. الصحاب اللي ما فيهم نفع والله ما بقى مريح غير في داركم، حسن لك والله ما خرج، عيش الاجواء مع عائلتك وما تبقاش تضيع في الوقت في الخوال الخاوي. اللي ما فيه نفع دفع، اي واحد ريح معاه وما فادك بوالو ما عندك ما دير به. والله يسهل عليكم كاملين، احبكم في الله. عيد مبارك سعيد وخا متاخر، الله يسهل عليكم، الله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. واللي ما عيدش ماشي ما بقاش الانسان يبقى فيه الحال، وما خاص الانسان لا حتى هذيك تسمى سنة. وحاجه اخرى اللي ضراتني كاع كنشوفها بزاف، كلشي كيتصور مع الحواله، كلشي هادشي من قلة الاداب، هادشي من قلة الاداب، وما بغيتش ندخل في هادشي كامل، من قلة الاداب ومن من كتبين الانسان بانه راه ماشي شبعان. راه الناس اللي لاباس عليهم راه ما كتخرجش كاع، ما كتصور لك لا عيد لا تذبح لا حتى حنا وصلنا كاع كاين شي ناس مساكن ما معيدينش، كل واشنو كيدير، كل واشنو كيحط. هذا كاين خلل، ولكن الخلل كاين في النفوس وفي العقول، كاين في بزاف الحوايج كنبغوا، وكاين خبث، هذا كيتسمى خبث باش تبدا تصور هادي وتحط هادي وتصور. شوف، الشبعان ما كيصورش الماكلة وما كيصورش الحولي، اما اللي مسكين مشتاق ولا كتلقاه كيصور. انا ما كنضربش في الناس اللي كيتصوروا مع هادشي ولا بالعكس، كله وطريقته وكله وشنو الغاية ديالو باش يوصل ديك الفكرة ديالو وعلاش كيحطها وعلاش، كله وطريقته. انا غير ما كنعممش، ولكن هادي شي كتضر في الخاطر، ما خاصهاش تكون صراحة. نحتفلوا بالعيد ديالنا كيفاش خصنا نبينوه للعالم، ما نبينوش نعيقوا على بعضياتنا بالحول هذا شريك كبير، لا نبينوه بان يخرج واحد يدور يدير صلاة الرحيم. ما كايناش العيد، راه شنو هو العيد؟ العيد راه ماشي تشري الحول وتبدا تصور تورينا رانا شريناه. واش اصلا هديه من الله خارجه من القلب ولا غير باغي يشري غير اللحم؟ الا كان اللحم هذا راه مشكل اخر. وعواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد، احبكم في الله والله يسهل عليكم. وسمحوا لي تعطلت باش نرد عليكم، لا في الواتساب لا في الفيسبوك لا في الانستغرام. المشكل في الواتساب عندي مشكل ديما كيوقع لي في العواشر، مشكل ديال الناس كدوز la commande، والمشكل الناس كتبارك ليا، كيولي شي فوق شي. انتم غتشوفوا كلشي هنايا. شكرا لكم كاملين، احبكم في الله. عيد مبارك سعيد، عواشركم مبروكه عليكم وعلى والديكم والعائلة كاملة ديالكم، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.